السلام عليكم الشباب، مرحبا بكم في فيديو جديد في دورة تعلم ال SEO. في هذا الفيديو هذا غنهضروا فيه على technical SEO، يعني ال SEO من ال côté technique، وغيكون هذا اول فيديو في ال on page SEO. Donc علاش technical SEO مهم؟ الاهمية ديال ال technical SEO كتكمن في انه كيسهل على ال crawler انه ي naviguer في ال site web ديالك وي indexer ليك ال maximum ديال les pages، وزيد عليها كتزيد توجو وانت تختار ليه مثلا شنو هما les pages اللي indexer هم، شنو هما les pages اللي ما indexer همش، حيت كاين des pages اللي ما تبغيهمش يطلعوا في جوجل. مثلا la page تاع ال login اللي كيدخل من ال admin، هذيك ما تبغيهاش تكون indexée في جوجل، ما تبغيش اي واحد يلقاها يطيح عليها. وكذلك تقدر تقول لل robot les fréquences باش انه يجي ي crawler ال site web ديالك، حتى هادي تقدر ديرها عن طريق technical SEO. وكذلك فهو كيسهل من l'expérience ولا كيطور من l'expérience l'utilisateur. فاش كيكون technical SEO مقاد داك مزيان، فراه كيستافد منه ال crawler وكذلك ال user اللي كيدخل، ال user العادي. الا كنتي كتخدم بشي CMS بحال Shopify ولا WordPress، فراه غالبا technical SEO تيكون déjà مقاد مزيان. الا ما خربقتيش في ال thème بزاف وما بقيتيش مرونتيش فيها، فراه غالبا في اغلب الحالات تيكون ال technical SEO مقاد مزيان، ما عدا القضية ديال ال performance، بعض المرات دغيا كتخسر، دغيا كطيح ال performance ديال ال site web. Donc هادي غادي خصكم تردوا معاها البال. على العموم غادي نبداو دابا. اول حاجة اللي خصنا نردو ليها البال في ال technical SEO هو ال fichier اللي سميتو robot.txt. هاد ال fichier هذا اللي سميتو robot.txt هو واحد ال fichier اللي تيوجه ال moteur de recherche، يعني فاش كيدخل للروبو و تيبغي ي naviguer في ال site web ديالك، فراه كيوجهو، تيقول ليه فين يمشي بالضبط، اش من بلاصة اللي يمشي ليها ولا اش من بلاصة اللي بدا بها ال crawling ديال ال site web. زيد عليها هاد ال fichier هذا كيعطيك l'accès ولا كيعطيك الحق انك تمنع الروبو من des pages انه ما يدخلش ليهم. كتمشي، المهم انت ما غاديرش هادشي بيديك، بطبيعة الحال كاين des outils، وكاين كاع واخا ما كانوش les outils راه تقول ChatGPT، قول ليه عطية ال site web ديالك، قول ليه صايب ليا robot txt file بهاد المواصفات هادو، وكتكتب المواصفات ديالك. بغيتي مثلا انه يبدا الروبو يدخل لهاد les pages هادو، ما يدخلش هاد les pages هادو، ممكن ديرهم. شحال كان خاصك ت hirer développeur، ولكن دابا كاين ال AI ممكن يقاد لك robot txt. Donc كخلاصه robot txt هو ال fichier اللي كيعطي الروبو البلاصة فين غادي يمشي وشنو هما les pages اللي ما يمشيش ليهم، ما يدخلش ليهم كاع، jamais ما ي indexer همش كاع. ال fichier الثاني او la page الثانية هي ال sitemap، غتكون سمعتوا بها من قبل. ال sitemap فيها جوج ديال الانواع، كاينه sitemap اللي XML وكاينه sitemap اللي هي HTML. اللي مهمة عندنا هي ال XML حيتاش هي la page اللي كيدخل ليها الروبو، وهاد la page هادي كيكونوا فيها جميع les liens اللي كاين عندك في ال site web، تيكونوا كلهم محطوطين في هاد la page هادي، وكيدخل لهم الروبو وتي scanner هم بوحده بوحده، ال crawler عفوا تاع الروبو، راه déjà حتى روبو بالفرنسي. كيدخل لهم ال crawler كيقراهم بوحده بوحده وتي indexer هم. ال sitemap كتسهل على الروبو انه يلقى les pages، يعني كيكونوا كلهم listés عنده في بلاصة وحده. و toujours الا كنتي خدام ب un CMS، فراه انت ما كتحتاج دير حتى شي تدخل. الا كنتي خدام CMS ما كتحتاج دير حتى شي تدخل باش تقاد ال sitemap. وفي حالة بغيتي تصاوبها وانت ما خدامش، خدام زعما ب site web sur mesure ولا بشي CMS ما فيهش sitemap، فراه كتمشي ل ChatGPT، كتعطيه les liens ديال ال site web ديالك وكتقول ليه صايب لك sitemap .xml. صافي راه كيصاوبها لك وتيقول لك حتى فين تحطها وكيفاش دير لها submission في Google Search Console. وهاد القضية ديال submission ديال ال sitemap راه غادي نديروها في فيديو تطبيقي. بالنسبة لل sitemap اللي هي HTML، هذيك ديال ال users العاديين، الناس العاديين بحالنا كيدخلوا كيشوفوا باش يلقاو ال maximum ديال les pages، وهذيك sitemap ديال ال users الصراحة قليل اللي تيخدم بها، وبيني وبينكم ما عندهاش اهمية اصلا. كاين les catégories، كاين les menus، donc الواحد ما عنده ما يدير ب la page ديال ال sitemap، ولكن الا درتيها مزيان، زعما ماشي حاجة اللي غادي تضر ال site web ديالك. الحاجة الثالثة هي ال broken links اولا les liens cassés. Les liens cassés هما les liens اللي اللي مبقاوش خدامين، ولا ملي كتدخل لهم تيطلع لك message ديال 404 404. هاد les pages هادو كيخلقوا مشاكل في au niveau ديال ال SEO. مثلا فاش انت كتبدل هذاك ال slug ديال ال site web ولا ال handle ديالو بالنسبة لل moteur de recherche، فانت راك ما بدلتيش، بالنسبة ليه فراك كرييتي page جديده، ولا page القديمة ولات introuvable. Donc عندك جوج ديال الحلول. الحل الاولاني هو انك تحيد les pages اللي 404 من ال site web، والحل الثاني هو الاحسن، ان دوك les pages دير ليهم redirection les pages جداد اللي صايبتيهم. فهمتي؟ اللي غيدخل هذيك la page اللي هي تمحات ما بقاتش، فراه automatiquement كيتريديريجا لواحد la page جديده. وهاد الخدمة هادي ممكن نوريكم كيفاش ديروها من بعد. عندنا رابع حاجة اللي هي the heading structure، la structure ديال les titres. Les titres هما انواع، كاين les titres مثلا H1 H2 H3 حتى ل H6. اللي مهم عندي في هادشي كامل هو ان les titres، اما انا la page يكون فيها H1 واحد، ماشي ال H2 ديال العدد اللي بغيتي، H3 ديال العدد اللي بغيتي، H4، كلهم دير فيهم العدد اللي بغيتي ما عدا ال H1. ال H1 مهم بزاف وضروري، هذه حاجة مهمة بزاف و indispensable انه ال H1 يكون عندك منه واحد. وكنحكر على هاد القضية بزاف، راه ال H1 خص يكون واحد فقط، ويكون الفوق ديال la page، ما يكونش لتحت وما يكونش الوسط، يكون في البداية ديال la page. اتفقنا؟ عندك الحاجة اللي موراها هي ال page experience signals. ال page experience signals هي l'expérience d'utilisateur، هي خصها تكون مقاده مزيان. هذه للصالح ديال الروبو، للصالح تاع ال user حتى هي. عندك مثلا la performance تاع ال site web. ال site web خص يكون كيتشارج بالزربه، وباش نعرفوا ال performance تاع ال site web ديالنا ما كنعتمدوش غير على العين المجرده، يعني كنشارجو ال site web وكنبداو نتسناو حتى كنشوفو تشارج، ولكن كنخدمو ب des outils بحال PageSpeed Insights، حتى هي غنديروها في فيديو تطبيقي. PageSpeed Insights اللي كتخليك تعرف ال performance تاع ال site web ديالك، واش ثقيل ولا خفيف، واش مزيان ولا مزيانش. وغادي واحد، ولا بغيتي تطلع ال performance تاع ال site web ديالك بعجاله، غالبا غادي خصك تبقى تصاور مزيان، تصاور تكومبراسيهم وترجعهم في format WebP. غادي خصك تخدم des outils ديال ال caching الا كنتي خدام ب WordPress ولا اي CMS اخر. احسن plugin ديال performance الصراحة هو WP Rocket، غير هو كتخلص عليه العام تقريبا شي 600 درهم العام. شنو اخر؟ وعندك serveur، l'hébergement، حاول تاخد شي hébergement اللي يكون مزيان و performant وتكون عنده la capacité باش héberger لك ال site web ديالك، surtout بالنسبة les sites web اللي كبارين بحال les sites e-commerce مثلا. عندنا المسالة التالية هي site architecture، يعني l'architecture ديال ال site web. كتكون عندنا la page d'accueil. La page d'accueil كدير des liens ديال les catégories، و les catégories ملي كندخلو ليهم تلقاو les liens ديال les produits ولا les articles ولا que ce soit ال contenu اللي كاين في ال site web. Donc هادي مهمة بزاف، ومن الاحسن حتى غنديرو تطبيق باش تفهموا اكثر. عندك الحاجات اللي موراها هي ال protocole HTTPS. ضروري site web خص يكون فيه بروتوكول HTTPS ماشي HTTP. تقدر تشوف des sites web اللي مراكين في ال recherche هو طالعين غير ب HTTP، ولكن هادوك كتلقى عندهم des avantages في شي حاجات اخرين. اما في العادي انا les sites web اللي عندهم HTTPS هما des sites web اللي صعيب انهم يتريفيرونساو في جوجل. شكرا. الحاجة الموالية هي site web ديالك خص تكون فيه غير version وحده اللي accessible، c'est-à-dire بعض المرات كاين site web مثلا كيكون كيبدا ب www.سميدة site web.com، وكاينه version اخرى اللي هي غير سميدة site web.com. بالنسبة لك انت راه نفس site web، ولكن بالنسبة لل moteur de recherche راه جوج تاع les sites web مختلفين على بعضياتهم. نعاود، ال site web اللي كيبدا ب 3 W، نفس site web فيه version كتبدا ب 3 W، وكاينه version اخرى اللي غير https://سميدة site web.com، هادو راه جوج ديال les versions مختلفين على بعضياتهم بالنسبة للروبو. خص تكون عندك غير وحده فيهم باش ما تطيحش في ال duplicate content، ما تولي مراكي لا هادي لا هادي. اتفقنا؟ الحاجة الموالية هي ال breadcrumb navigation. ال breadcrumb هو واحد التستيفه ديال les liens كتوريك كل page وشنو هي la page mère ديالها. مثلا غنلقاو سمية ديال ال produit في سطر واحد، سمية تاع ال produit وسط من موراها ال lien تاع سمية تاع ال catégorie اللي كينتمي ليها، من وراها سمية تاع ال catégorie اللي كاينه وسط من ال catégorie ديالو هو، من ورا بقاو راجعين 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 حتى كنوصلو la page d'accueil في سطر واحد. ونشوف الا قدرت تلقى شي تصويره مزيانه غنطلعها لكم في المونتاج، sinon غادي ندير انتيا غادي ندير ليها غنبينها في الفيديو التطبيقي اللي جاي ان شاء الله. عندنا اخر حاجة اللي هي ال pagination. ال pagination كتسهل على ال user انه فاش يكون تيسكرولي كتسالي la page باش يدوز la page اللي موراها، وكذلك الروبوت حتى هو كيقدر يلقى la page اللي موراها دغيا، ما كيحتاجش انه يدوز عن طريق sitemap ولا عن طريق اي طريقه اخرى، حيتاش les liens internes ولا ال internal linking كيسهل على الروبو انه يلقى les pages اسرع من ال sitemap وبطريقة اللي relevant اكثر. كاين des sites اخرين اللي ما كيديروش ال pagination، كيديروا غير ال infinite scroll، كتبقى تسكرولي تسكرولي تسكرولي، حتى هي ماشي مشكل. donc هذا ما كان بالنسبة لل technical SEO. الفيديو اللي جاي راه غادي ندير فيديو تطبيقي، غنبارطاجي l'écran ديالي وغادي نهضر على بزاف تاع المسائل بالنسبة لل technical SEO. by the way، نهضر على les outils. كاينه مثلا l'outil ديال Ahrefs Toolbar ولا Detailed Technical SEO. انا كنفضل صراحة هذا l'outil ديال Detailed Technical SEO ولا Detailed SEO، عفوا Detailed SEO ماشي technical، غير Detailed SEO. هادي extension ديال كروم كتانستاليها وكتوريك العيوب ديال ال technical SEO ديال ال site web كامل ولا bien ديال la page اللي نتوما فيها، وتقدروا تلقاو فيها شي حاجات اللي انا ما هضرتش عليهم في هذا الفيديو، ولكن c'est normal حيت ما يمكنش نهضر على كلشي، وكاين شي حاجات اللي صعيب تشرحهم بلا تطبيق، وكاين شي حاجات اصلا اللي قليل فاش يطيح فيهم اصلا. وقلنا كاين des outils ديال ال mobile friendly test، كتاكد بهم بلي راه التليفون، بلي راه ال site web ديالك كتقرا مزيان في التليفون. المهم نتوما كتبوا في جوجل mobile friendly test وراه غادي يطلعوا لكم بزاف تاع les sites. وكاين l'outil ديال PageSpeed Insights، هادي ديال ال performance. هذا ما كان في هذا الفيديو، نشوفكم في الفيديو اللي جاي لا يكون في تطبيق، وبسلام عليكم.